وللجميع. أقول ما لي وللنجم يرعاني وأرعاه، أم ساكلانا يعاف الغمض جفناه. لي فيك يا ليل آهات أرددها، أواه أواه لو أجدت المحزون أواه. لا تحسبني محبا أشتكي وصبا، أهو بما في سبيل الحب ألقاه. إني تذكرت والذكرى مؤرقة، مجدا تليدا بأيدينا أضعناه. ويح العروبة كان الكون مسرحها، فأصبحت تتوارى في زواياه. أن اتجهت إلى الإسلام في بلد تجده كالطير مقصوصا جناحاه. كم صرفتنا يد كنا نصرفها، وبات يحكمنا شعب ملكناه. هل تطلبون من المختار معجزة يكفيه شعب من الأجداث أحياه؟ من وحد العرب حتى صار واترهم، إذا رأى ولد الموتور آخاه. وكيف ساس رعاة الشاة مملكة ما ساسها قيصر من قبل أو شاه. ورحب الناس بالإسلام حين رأوا أن الإخاء وأن العدل مغزاه. يا من رأى عمرا تكسوه بردته، والزيت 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 أدم له، والكوخ مأواه. يهتز كسرى يهتز كسرى على كرسيه فرقا، من بأسه وملوك الروم تخشاه. هي الحنيفة هي الحنيفة عين الله تكلأها، فكلما حاولوا تشويهها شاه. سل المعالي عنا إننا عرب، شعارنا المجد يهوانا ونهواه. هي العروبة لفظ إن نطقت به، فالشرق والضاد والإسلام معناه. استرشد الغرب بالماضي فأرشده، ونحن كان لنا ماض نسيناه. إنا مشينا وراء الغرب نقتبس من ضيائه، فأصابتنا شظاياه. بالله سل خلف بحر الروم عن عرب، بالأمس كانوا هنا ما بالهم تاه. فإن تراءت لك الحمراء عن كثب، فسائل الصرح أين المجد والجاه. وانزل دمشق وانزل دمشق وانزل دمشق، وخاطب صخر مسجدها عمن بناه لعل الصخر ينعاه. وطف ببغداد وابحث في مقابرها، وطف ببغداد وابحث في مقابرها، وطف بغداد وابحث في مقابرها. عل امرأ من بني العباس تلقاه. أين الرشيد أين الرشيد وقد طاف الغمام به، فحين جاوز بغدادا تحداه. هذه معالم خرس كل واحدة منهن قامت خطيبا فاغرا فاه. الله يشهد الله يشهد ما قلبت سيرتهم يوما وأخطأ دمع العين مجراه. الله يشهد ما قلبت سيرتهم يوما وأخطأ دمع العين مجراه. ماض نعيش على أنقاضه أمما، ونستمد القوى من وحي ذكراه. لا در در امرئ يطري أوائله، فخرا ويطرق إن سألته ماه. إني لأعتبر الإسلام جامعة للكون لا محض دين سنه الله. إني لأعتبر الإسلام جامعة للكون لا محض دين سنه الله. أرواحنا تتلاقى فيه خافقة كالنحل إذ يتلاقى في خلاياه. دستوره الوحي والمختار عاهله، والمسلمون وإن شتوا رعاياه. اللهم اللهم قد أصبحت أهواؤنا شيعا، فمن علينا براع أنت ترضاه، فمن علينا براع أنت ترضاه. راع يعيد إلى الإسلام سيرته، يرعى بنيه وعين الله ترعاه.